إذا الآن سنبدأ بتطبيق أول مشروع في برنامج سكراتش. أولا سنفتح البرنامج عن طريق اختصاره الموجود على سطح المكتب، وذلك بالنقر عليه نقر مزدوج. ليفتح معنا البرنامج سنجد كائن واحد فقط هنا في منطقة الكائنات، وكذلك في منطقة المنصة. إذا أستطيع أن مضاعفة الكائن هذا، وذلك بالنقر عليه بزر فأرة الأيمن واختيار مضاعفة لينسخ لي كائن آخر يشبهه. إذا أيضا أستطيع أنا أن أحذف الكائن، وذلك بالنقر عليه بزر الفأرة الأيمن واختيار حذف ليحذف الكائن. أيضا أستطيع إضافة كائنات أخرى، وذلك بإما رسمها وذلك باختيار رسم كائن جديد، أو من مكتبة سكراتش وذلك باختيار كائن جديد من ملف. لتظهر لعدة مجموعات من الكائنات: animals للحيوانات، fantasy للخيال، letters للحروف والأرقام، people للأشخاص، things للأشياء، وtransportation لوسائل النقل. إذا مثلا لو أختار أنا مثلا people الأشخاص هنا وأنقر على موافق، يظهر لي مجموعة من الأشخاص. مثلا أختار أنا مثلا رجل من هنا وأنقر على موافق، ليظهر لي كائن رقم 2 هنا وأيضا في منطقة المنصة. إذا أستطيع أنا سحب الكائنين ووضعهم في بداية المنصة، كما أستطيع إعادة تسمية الكائنين وذلك بالنقر مثلا على كائن رقم 1، ثم هنا في الأعلى أكتب مثلا القط مثلا، وأيضا أستطيع تسمية الكائن رقم 2 بالنقر عليه هنا في منطقة الكائنات، ثم الصعود الأعلى هنا وكتابة مثلا الرجل مثلا. إذا هذا بالنسبة للكائنات. أيضا أستطيع أنا تغيير خلفية المنصة، وذلك بالنقر على المنصة هنا، ثم الذهاب هنا في الأعلى اختيار الخلفيات، ثم اختيار استيراد لتظهر لي مجموعة من الخلفيات المتنوعة: indoors للأماكن داخل البيت، مطبخ وصالة استقبال إلى آخره، ناتور للطبيعة، أماكن طبيعية، جبال ومناظر خلابة، outdoors للأماكن خارج المنزل، أحياء، شوارع ومدن إلى آخره، sports الأماكن الرياضية كالملاعب وقاعات الرياضة إلى آخره. مثلا أنا لو أختار ناتور هنا طبيعة مثلا، ثم أنقر على موافق، تظهر لي مجموعة من الخلفيات المتنوعة للطبيعة. مثلا أختار أنا هنا الصحراء وأنقر على موافق لتتغير واجهة المنصة. إذا الآن سأبدأ بالبرمجة. ولبرمجة الكائن أولا سأختار الكائن الذي سأقوم ببرمجته. مثلا القط، أنقر على القط هنا في منطقة الكائنات، وأفتح البرامج البرمجية هنا في الأعلى، سأجدها فارغة. سأذهب إذا قبل البدء في البرمجة يجب علي أن أضيف لبنات للتحكم، وذلك للتحكم في تشغيل البرنامج وفي الحركة، وذلك بالنقر هنا على بطاقة التحكم، ليظهر لي لوح التحكم يحتوي على مجموعة من اللبنات. إذا هذه تسمى اللبنات، وهذه هنا التي تظهر باللون البرتقالي هي لبنات التحكم. إذا لتشغيل المقطع البرمجي يجب أن أضيف أحد الثلاثة الأولى هذه، مثلا عند النقر على العلم الأخضر، أو عند نقر مفتاح المسافة من لوحة المفاتيح، أو عند النقر على القط الكائن في حد ذاته هذا. إذا مثلا أنا أختار عند النقر على العلم الأخضر وأسحبها وأضعها هنا في منطقة المقاطع البرمجية. إذا أنا قلت له عندما أضغط على هذا العلم الأخضر هنا في منطقة المنصة، شغل لي اللبنات الموجودة أسفل هذه اللبنة. إذا ما الذي أريده أنا؟ أريد أن أحرك القط مثلا إلى الأمام. إذا سأذهب إلى الحركة هنا وأختار تحرك 10 خطوة، أي قلت له أنا عندما أضغط على هذا العلم الأخضر هنا فإن القط سيتحرك 10 خطوات إلى الأمام. إذا عندما أنفذ المقطع البرمجي سيتحرك القط 10 خطوات إلى الأمام. 10 خطوات أي 10 بكسل إلى الأمام، وهو أقل من المليمتر. إذا
لو أريد أنا أن أحرك القط باستمرار يستمر في التحرك إلى الأمام، فإنني مثلا أنا سأنزع هذه اللبنة وأكتب واحد هنا مثلا، تحرك خطوة واحد فقط إلى الأمام. ألصقه هنا، أجرب مثلا، فإنه يتحرك خطوة واحدة. هي أصلا لا تكاد ترى بالعين المجردة لأنها في الأصل أقل من 1 ملم. إذا لو أريد أن يتحرك باستمرار فإنني سأستعمل لبنة التكرار من بطاقات التحكم. سأذهب إلى التحكم وأختار كرر باستمرار، أي كرر الحركة بخطوة واحدة باستمرار، وأحمل تحرك خطوة واحدة وألصقها داخل هذه اللبنة، ثم ألصقها باللبنة الأولى. إذا أنا قلت له عندما أنقر على العلم الأخضر فإنك تكرر باستمرار الحركة بخطوة واحدة. إذا عندما أنقر أنا هنا على العلم الأخضر فإن القط يستمر في تكرار الحركة بخطوة واحدة إلى أن يصل إلى الحافة هنا. إذا أستطيع إيقاف تشغيل الحركة بهذه الأيقونة هنا بالضغط على هذا الزر، فإن تتوقف الحركة. إذا أنا لو أريد أن القط عندما يصل إلى الحافة هنا فإنه سيرجع إلى بداية المنصة. إذا أنا سأذهب إلى هنا إلى التحكم وأختار إذا بطاقة لبنة الشرط، إذا لبنة الشرط. إذا أنا سأقول له إذا اصطدمت بحافة المنصة فإنك ستعود إلى البداية. سأذهب إلى التحسس لأن عندما يصطدم سيحس بأنه اصطدم بحافة المنصة. سأذهب إلى التحسس وأختار ملامس لي وأسحبها وأضعها أمام إذا. إذا أنا سأقول له إذا أنت ملامس لي الحافة، أفتح هنا هذا السهم وأختار الحافة، فإنك ستغير مكانك إلى بداية المنصة. وبداية المنصة هي سيجعل الموضع س. إذا هنا المنصة سنعتبرها بمثابة معلم متعامد ومتجانس ومركزها هنا. إذا س سيذهب هكذا وصاد سيذهب للأعلى، وهنا ستكون س بالسالب وهنا صاد بالناقص. إذا سأقول له أنا اذهب إلى ناقص مثلا هنا ناقص 100. إذا قلت له عندما تصطدم بهذه الحافة فاذهب إلى ناقص 100 إلى هنا إلى بداية المنصة، وأسحبها وأضعها هنا وأخذ هذه اللبنة وأضعها داخل كرر باستمرار. أنه في كل خطوة يتحرك خطوة واحدة، إنه سيجرب هل هو ملامس للحافة. إذا كان ملامس للحافة فإنه سيرجع إلى بداية المنصة. وأشغل أنا الحركة من العلم الأخضر. إذا عندما يصل إلى الحافة فإنه سيعود إلى البداية. أستطيع تسريعها بجعلها هنا مثلا 3، ثم أوقف الحركة وأشغلها مرة ثانية ليصبح أكثر سرعة. إذا هذا بالنسبة لبرمجة القط. إذا أستطيع أيضا برمجة مثلا الرجل. الذهب عندما أنقر على الرجل سأجد المقاطع البرمجية به فارغة، لأنني أصلا تلك اللبنات برمجت بها القط. لو أذهب إلى القط سأجد تلك اللبنات هنا في القط. سأعود إلى الرجل وأبرمج الرجل لكي يتحرك إلى الأمام. سأذهب إلى لبنة التحكم، سأختار الثلاثة الأولى مثلا عند النقر على الرجل. إذا أنا قلت له عند النقر على هذا الرجل، عندما أنقر على الرجل فإنه سينفذ اللبنات الموجودة أسفل هذه اللبنة. مثلا سأقول له تحرك 10 خطوات إلى الأمام. إذا عندما أنقر على الرجل فإنه يتحرك 10 خطوات. لو أقول له كرر مثلا باستمرار أسحب هذه وأضع أمامها مثلا بداخلها تحرك 10 خطوات إلى الأمام وألصقها عند النقر على الرجل. إذا عندما أنقر أنا هنا سيتحرك باستمرار إلى الأمام.